شوفوا يا عالم، مدارس تقصف. حي باب سباع، هذا حي باب سباع، حي باب سباع يقصف يا عرب، حي باب سباع يقصف يا عرب. أين أنتم؟ انظروا ماذا حل بنا. المدارس والمنازل تقصف بالصواريخ. أين أنتم يا عرب؟ 19/3/2012. حسبي الله ونعم الوكيل. انظروا ماذا حل بنا. انظروا يا عرب، حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله. شوفوا يا عالم، ما ضل شيء، قصف علينا مدارس، كل شيء. حمص باب سباع 13/3، حمص باب سباع 19/3/2012. انظروا يا عرب، المدارس أصبحت تقصف. حسبي الله ونعم الوكيل. شوفوا يا عالم، شوفوا شو عم يعملوا فينا، حتى المدارس ما خلصت منهم. الله أكبر. انظروا يا عرب، انظروا ماذا يحصل بنا. باب سباع تقصف، باب سباع تقصف يا عرب، حمص القديمة تقصف. حسبي الله ونعم الوكيل.